أول شيء شكراً لكم لأنكم كنتوا تعمل. هاي الجمعة انعملت بهدف إنه نناقش أفكار قد تكون جدلية، نحكي ب unspoken topics ما بنحكي فيها بالعادة. بدي أحكي لكم قصة صارت معي وأنا جاي من لندن للأردن. كان على وشك تروح علي الطيارة، ولما رحت عند المضيفة قالت لي إنه ما في مقاعد، فاضطرت تحطني بأي مقعد عشوائي. فطلعوا مقعدي بين two exchange students بنات جايين من نيويورك على الأردن حابين يتعلموا اللغة العربية. فأول ما قعدت حسيت البنت اللي قاعدة جنبي كثير انبسطت، في وحدة محجبة عربية قاعدة جنبها. فصارت من أول ما قعدنا بالطيارة لحد ما وصلت على جد عمان وهي بس أسئلة زختني أسئلة، بس بتسأل عن العرب، بتسأل عن الإسلام، بتسأل عن ثقافتنا والكالتشر تبعنا. فحسيت إنه هيك هاي البنت فيها شغف وفي بعيونها حكي وبدها تعرف كثير شغلات عنه. فضلت تسألني أسئلة إنه أنتوا كمسلمين بتقدروا تشتغلوا، كيف الزواج عندكم، قد إيه مثلاً قادرين إنه تاخذوا حريتكم وحقوقكم. فحاولت أجاوبها قد ما بقدر على الأسئلة، بس بنفس الوقت لما نزلت من الطيارة صرت أنا أسأل حالي هذه الأسئلة. فلهيك حبيت هيك بالقعدة هاي إنه بكاجوال ديسكشن نحكي أكثر عن ثقافتنا، عن الكالتشر تبعنا، وبركي يعني هيك حدا منهم يقدر يعرف أكثر عن المرأة العربية المسلمة وشو طبيعتنا وكيف حياتنا. مزبوط انه بحس دائما الناس اللي عايشين برا انهم دائما حابين يعرفوا عنا اكثر وعن الكلتشر تبعتنا كثير. انه لما سافرت على ألمانيا الاكستشينج يير، ففي فترة أسبوعين كنت هوملس، فعشت عند ست ألمانية، فكتير كانت تسألني عن الإسلام، عن الحجاب، وعن إحنا العرب كيف، والست العربية إيش بتعمل وهيك. فبعد فترة هي بلشت ترتاح لي يعني، وصارت تحكي لي قصتها. إمها كانت بتعمل موفمنت للمساواة بين الرجل والمرأة، وهي تربت يعني بهاي الأسرة إنه هي لازم تكون ست قوية. مع الزمن اتزوجت وصار زوجها حابب يكون هو هاوسمان، يعني يكون رب منزل، إنه هي تطلع تشتغل وهو بيربي الأولاد. حكت لي مع الزمن اكتشفت إنه هو ما عم بيهتم بالأولاد منيح، وصارت هي عم تضطر تهتم بالأولاد وتهتم بالبيت وعم تشتغل، فصفت هي عم تعمل كل إشي وهو ما عم بيعمل إشي. فقررت إنها هي خلاص إنها بدها تطلع من حياتها وما بدها رجل، لأنها هي ما بتحتاج رجل. فصراحة هاي القصة كتير أثرت فيي، وصرت حاسة إنه إذا الفيمينيزم هي معناها إنه women equality مع الرجل، فزي كأن إحنا حاطين الرجل هو الستاندرد تبعنا وعم نحاول نوصل له، وعم نتعب حالنا وناخد مهام فوق مهامنا عشان بس نحاول نوصل له، وهيك إحنا عم نتعب حالنا. فبآمن إنه إحنا لازم كل واحد يكون له مكان. الرجل والمرأة هم متكاملين بالمجتمع، كلنا بنشتغل بهذا المجتمع، بس مش إحنا مضطرين ناخد كل مهامه ونريحه بالآخر هو يصفي ما إله مكان. أنا بشعر إنه مجتمعنا لما فتحنا العالم فقد كتير جزء مهم من هويته، جزء إيجابي. إحنا ممكن كنا مجتمع تكافلي أكتر. ممكن مثلا زي الأمهات هي رح تكون الشخص اللي بيحمل وبيولد وبيرضع، وهي في هذا الوقت هي بحاجة إلى دعم كبير. بس إحنا الفكرة السائدة صارت إنه الشخص كل ما بيكون مستقل أكتر، كل ما بيقدر يعمل كل إشي هو كشخص منفرد لحاله هو بيكون ناجح. وأنا برأيي هاي فكرة كتير مغلوطة. قرأت بكتاب إنه بيحكي إنه كيف المجتمعات هلأ الآسيوية هي أصلاً بطبيعتها شمولية، والمجتمعات الغربية أكتر individualist فردية. عملوا اختبار على أولاد صغار، ورجوهم صور منهم صينيين والجزء الثاني كان أمريكيين، فورجوهم صورة وخلوهم إنه بس يشرحوا الصورة. الطلاب الصينيين صاروا يشرحوا الصورة بشكل عام، ما شرحوا الديتيلز، شرحوا مثلا سمكة بالبحر. بس الطلاب الأمريكيين صاروا يشرحوا بالتفاصيل، هم ركزوا أكتر على التفاصيل وما شرحوا كتير الشكل العام. فهم أصلاً متربين على هذا الأساس، لأنهم مجتمع كابيتاليست رأسمالي، وإحنا مجتمعاتنا أصلاً ما كانت يعني متبعة هذا النظام الرأسمالي، بس إحنا عم نمشي على نفس التيار وعم نمشي معهم. فعشان هيك إحنا قبل كنا أكتر شموليين ونساعد بعض، بس هلأ هيك صرنا. تجربتي الخاصة، أنا أول ما تخرجت من الجامعة على طول اشتغلت سايت إنجينير،
فكان كتير أولها صعب للناس الموجودين بالسايت يتقبلوا إنه في بنت صغيرة بالعمر إنها عم تكون حدا عم تأمرهم تحكي لهم إنه اعملوا هيك وما تسووا هيك. أظن إنه شغلتين، أولاً كان العمر فيه مشكلة، وأظن إنه بنت كان كتير صعب إنه حدا يتقبل إنه في بنت معهم بالسايت هيك. إحنا بحاجة إنه المجتمع يغير نظرته للبنت ببوزيشنز معينة، إنه يعني مو شرط إذا أنت تعودت على إنك تشوف سايت إنجينير ميل بالموقع إنه ضروري يكون إنه دائما شاب، لأنه في احتمال إنه بنتك إنه تكون قد هاي المسؤولية وإنها تتحمل هاي المهام يعني. المرأة اللي بتكون سنجل عادة أنا لاحظت إنه بحاولوا يتجنبوا الشركات إنه يوظفوها، عشان متوقعين إنه هي حتتزوج وراح تصير حامل وراح تطلع، أو إذا المرأة متزوجة جديد برضو ما بيعينوها لأنه راح تصير حامل وراح تطلع، أو راح تصير تاخد maternity leaves، أو راح تضطر إنها تصير تروح بكير لأنه في عندها مسؤوليات تانية وفي عندها أولاد. فالشركات عادة بالقطاع الخاص أنا حسيت إنه هم ما يعني مش متوفر عندهم إنه فرصة إنه مرأة حامل أو عندها أولاد إنها تشتغل وتكون بنفس، يعني هم مو معطين هاي الأوبشن إنه هي تكون تشتغل وبنفس الوقت تدير بالها على بيتها، لأنه عادة الشغل بيكون للساعة 6 ومن الساعة 8، فكيف إنه رح ترجع هي بأي نوع من وين تجيب طاقة إنه هي تقدر أصلاً تدير بالها عليهم أو وقت. فأنا مع إنه يكون في يعني بكل شركة حاطين مثلاً positions فيها part time أو أنواع طبيعة شغل بضبط لحدا part time، لما واحدة من اللي عندهم تصير مثلاً حامل تولد يحطوها على هذا البوزيشن. إنه مزبوط زي ما عم تحكي زين، إنه في كتير وظائف أصلاً إنه الشركات بتقدر تختصرها لوظائف بارت تايم. إنه عم نروح الشركات هالأيام نلاقي الكل فاتح فيسبوك وفي بطالة مقنعة فعلياً، إنه إحنا عنا أوقات ساعات دوام طويلة بس فعلياً الشغل اللي عم نشتغله هو وقت كتير قصير. فممكن هاي الأوقات أنت كمدير شركة تقصر إنه ساعات العمل، بالعكس توفر على حالك وتجيب حدا بارت تايم، حتى لو مش بس للستات اللي متزوجين، ممكن أي حدا بالدنيا إنه يكون اختار إنه هو يشتغل شغلين مثلاً. هذا الإشي موجود كتير برا، إنه أنا صراحة لاحظت إنه في working student، في ناس بتروح بتعمل تدريب paid internship. إنه هاي الأشياء بعرف إن إحنا الإيكونومي تبعتنا ما بتتحمل، بس أنت ممكن الموظف اللي عم تدفع له 1000 دينار بالشهر فعلياً هو الإنتاجية تبعته 20%، أنت ممكن توفرها ب5 عم تدفع لهم حق هذا الشخص 1000 دينار، بس عم بينتجوا لك 80% ضعف هاي الإنتاجية. أنا برضه كنت أحس إنه بالفيلد اللي عمالي بشتغل فيه أغلبه شباب بالفيلم إندستري، معظمه بتلاقيه ميل دوميننت، يعني مش لاقي شيء، بس يمكن هذا البوزيشن بيتطلب جهود بدنية، بيتطلب من الوحدة إنها تسهر توصل الساعة 1 2 أحياناً 5 الفجر، فشوي صعب على البنت. وبنفس الوقت هيك كنت أحس حالي دائماً أوتسايدر، إنه أنا نفسي أكون بالست بس مش كتير بتلائم معي. مع هيك حلو إن الوحدة تتحدى حالها، حلو برضه إنها تلاقي حلول بتناسبها. يعني أنا بالنسبة لي سبورت جروبس، إنه ممكن تلاقي بنات برضه بيشتغلوا بالفيلم إندستري وتصيروا أنتم مثلاً تروحوا على فيلم ست مع بعض، إنكم يعني حتى لو كان الموضوع بيتطلب جهود إنه واحد بيساعد، يعني مش معقول أطلع من الفيلد كله بس عشان هذه الشغلة. هلأ موضوع المرأة والرجل صراحة أنا مع مفهوم العدل أكثر من المساواة، لأنه بالآخر ما بنقدر نتغاضى إنه في جندر رولز، يعني إحنا عايشين بمجتمع إنه كل حدا عليه رولز معينة وما رح نقدر نتغاضى عنهم. إنه إحنا كرجل وكمرأة كإنسان ما نهمش أدوار بعض وما نتعدى على أدوار بعض، نعطي لكل حدا حقه ودوره as a human being. هلا انا اللي بحسه بهذا الموضوع كلياته انه احنا كتير معقدين الموضوع، ما بعرف يعني اذا انتم معي بنفس وجهه النظر. يعني بحس تيتا مثلا ما كانت فيمينيزم ولا كانت تعرف المصطلح كلياته، بس كانت شخص كتير فعال بالمجتمع، كانت كتير حدا يعني لهلا بنحكى الله يرحمها، لهلا بنحكى باسمها. كانت شخص منتج، كان سيدو بيقدر يعتمد عليها، كانت طباخه، كان عرض عليها تعمل كتاب يعني باسمها بس هي استحت عشان اسمها. قصدي انه هم كانوا فاهمين كل حدا شو دوره بدون ما حدا يجي يعلمه، وبدون ما تتفرج انه مثلا لا انا بدي اصير زي الزلمه. هي كبني ادم ككائن حي
عارفة هي شو عليها، وإمتى بتقدر تتدخل وإمتى بتقدر ما تدخل، إمتى بتقدر تعمل هذا الإشي، إمتى بتشوف حالها مضغوطة ما بدها تعمل هذا التصرف. ربت أولادها، تصرفت بالمجتمع بطريقة يعني حافظت على كيانها كامرأة بدون ما تصير تتزلمن أو زي ما بنحكي عنها إنه هي لازم تصير هي المستقلة وما بدها حدا يساعدها. لا بالعكس، كان الموضوع كتير أسهل من هيك. زي ما قالت ريم قبل شوي إنه إحنا ضيعنا أشياء حلوة إذا بس بدنا نلحق إنه أنا بدي أكون زي الزلمة أو بدي أتصرف هيك أو بدي حدا يشوفني إنه أنا بقدر. المنطق بعقلي كله إذا أنت كنتي شايفة حالك بتقدري، المجتمع كله بشوفك بتقدري. بس انه هيك قصة طافة على الموضوع. خالتي معها واحد بالشغل كأنه مرته يعني تعبت، فعامل هو الكوسة ومصور حاله وحاططها على الواتساب الصورة. فأمه بتحكي معه تليفون بتقول له انت ايش الصورة اللي حاططها؟ فهو بقولها انه عادي ام فلان مرضت وانا اللي كنت بساعدها. بتقول له اين الصورة؟ فانا هيك صفنت انه الام يعني ان هي المرأة بحد ذاتها عم تكون تناقض حالها او عم تكون عدوة نفسها، انه يعني حتى لو انه هو وقالها ما بدي اقيمها لامه، انه هو يعني شوي عم بيكون انه انتجريتد مع الموضوع وبحاول يساعد، ونحن بنكون انه لا انت لك هيبتك، انت لك شخصيتك، ما بصيرش تسوي، ما بصيرش كذا. فانه أنا بحس إنه لو إحنا نرجع لفطرتنا وطبيعتنا وما نعقد الأمور كتير، كل حدا يطلع جواته ويشوف إيش السكيل تبعته، إيش بيقدر يعمل بهاي الحياة، شو بقدر يضيف على هاي الأرض من باب الخلافة في هاي الأرض وإعمار الأرض. إذا بنعمل هذا الإشي ممكن كل هاي الأشياء بتضمن حل بتروح شوي شوي، بس لو نرجع للفطرة. في أمثلة كتير أنا حاسة إنه إحنا مش عم نشوفها. امرأة ستنا خديجة لهلا وقت ما أول وزيرة بالإسلام وقت عمر بن الخطاب، يعني ما تقولي لي في حدا بيغار عن النساء أكثر من عمر بن الخطاب رضي الله عنه وكان في وزيرة بالإسلام. فالموضوع ما تعاملوا معها أنت مرأة فأنت لازم تصيري هيك، أنت كائن حي عندك إمكانيات، عندك بوتنشل، تصرفي فيهم، بدك تفيدي المجتمع فيها فديها. مش الموضوع إنه بس لازم أطلع وبس لازم أعمل أو لا لازم أضل بالبيت. ما في إشي لازم، يعني ما في أحدا لازم يعطينا رول إنه أنت لازم. أنت شو حاسة بتقدري تعملي طلعي، عندك طاقة بهذا الإشي طلعي، عندك طاقة تربي أولادك اعمليها، ما تخلي حدا يتحكم فيكي إنه لازم أنت تكوني هيك. أنا هاي وجهة نظري بالموضوع. الشبابيك كمان مرة